بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي أحدي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي سبحانه وتعالى وفقنا أبدي أحكام ناي صيام نريو زلنا. لوم دما إن شاء الله تعالى نتحدث عن صيام أهل الأعذار. رب العالمين صيام شرعوا فرد جيرون أهل الإسلام، لكن ربنا عز وجل من رحمته بينا حال أهل الأعذار نتوم إلى يقول لهم كتصوموا دماني كنتات ناتاتهم دمان تاي كقبروا خمزلهم دماني القرآن الكريم أبرهلنا. ربنا عز وجل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات مسبلة بدحريو. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر له. أما قشا زلو أو حمام زلو نخفضر ويدماني كالي معلت نختك رب العالمين أفكدوا له مالتيو. كم من ربنا عز وجل يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر إلو. رب العالمين كشجرنا خصب بلنا يدلين تدعلني كرهولنا كفكسرنا نزدلين. صيام عبادة عظيمة أبتن عبيت عباداتنا رب سبحانه وتعالى ذكر رباء، لكن مبنية على اليسر والرحمة. رب العالمين كابتي ناتو رحمة أفكسها بالوائيو. نعم صيام قليل يكون، لكن توم عذر دلوهم توم مخنياز دلوهم نخفتروا دماني رب العالمين عفو لهم مالتيو. إذن من هم أهل الأعذار؟ عذر دلوهم كفتروا من يوم انتدأ تباهلوا. طبعا أهل الأعذار العارضة لنا جزيا ودمت مخنيات هالو نخفتروا بدحريو كالي جزي دماني أبتخيل زرخبولو يتصوموا مالتهم. طبعا شمونت وي شدشت اللونا أهل الأعذار عارضة، يعني نجيزياوي نخفترو زفق أدلهم مالتيو. أولا المريض لنا زحام مسب، لكن حمامناتو جيزياوي مالتيو. أقاد أمي صيام كله برتو حمام رأسي وي كم حاناتيو نايقدن كبلع حمزلو زقدد انتدأ خوينو إذي مرض جيزياوي زخونيو. هذا كابتم أصناف كابتم أهل الأعذار المريض. قال أيد ماني الثاني المسافر يا شاين تدأخوينو. سالساي دماني الحامل قال نستيتي تنسي زلوا. ويدماني ربعي المرضع تطبون تدأخوينا. ويوين أب حيد زلا أب سكيات أب عذر شرع زلا. ويوين أب نفساء حارسة جنا دمناي حرس ديز أففلا زلا. إذن كلاتهم زياتهم 6 أصناف هم من أهل الأعذار. عذر دلوم يوم الذين يفطرون في رمضان كفطروا مخنيات لهم إما وجوبا كبأتهم واجب زخنن. مثال بحيد دلاديا أب نفاس دلاديا كتفطر واجب زخون كفطروا له، وإما استحبابا فتو زخون له، وإما إباحة ويدماني مباح يخون ويفتو أحيانا يخون كتفطر، ويدماني فقد يخون مالتيو. هؤلاء 6 أصناف شدشت اللونا مخنيات زلوهم مالتيهم نفساء والحائض والمرضع والحامل. إذن دك نستيوز الملكت عفشاوناي كله دماني المسافر والمريض لنا زياتهم أهل الأعذار بحالو مالتهم. طيب رخصة الفطر للمريض دحامة مسب كفطر
يخيل يفقد إلنا. المريض طبعا حمام كابتن كندي مخنياتات ناي إفطاريو يعني كتصوم زي قددليو ربنا عز وجل فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر له. لكن متى يجوز للمريض الفطر؟ زحمة مسد معاسيو كفطر زفقدلو انت دايلنا علماء ثلاثة نجارات يتقسم مالتهم. أولا حميم له انت دازي يفطروا انت دازي بلعو زيادة المرض حمامو زيادة عند بأس عند جدد انت دازي خير كوينو ويدماني تأخر الشفاء بمصامو نتحمامو زدناغيو انت دا خوينو وين انت دازيمو مشقة شديدة برتو دشجر شاب شجر زاتو انت دا خوينو ازياتهم يباح لهم الفطر كفطروا يفقدوا مالتهم. ولذلك ابن قدامة رحمة الله عليه تايبلو المريض الذي يخاف بالصوم تدع حميمو مدما فرحن تدع له خوينو زيادة المرض حمامو تدع دوسخ خوينو أو تأخر البرء ويدماني نتي حمام نتي مدهانيت نخيركب زدناغيو وي حمامو يوسخ ويدماني نخحاوي زدناغيو تدع خوينو فله الفطر كفطر يفقدوا يبلو. طبعا نزل مرتع زخون حديث أنس ابن مالك انتهى يبلو أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في إبل كانت لي أخذت فوافقته يأكل يعني جملو توسيدات سائنا نعا أدليو هاسوسو اندابله أقات أمبت رسول زلوه يمتزئ وهو يأكل النبي عليه الصلاة والسلام يقول عنيرو فدعاني إلى طعامه نعم سايبلع لمني يبل آنس فقلت إني صائم أنا وما إزلقو إلوم فقال إدنو نعم نقرب مبالي لما النبي عليه الصلاة والسلام أخبرك عن ذلك بزعبوخ نقرك إلوم إن الله وضع عن المسافر الصوم وشطر الصلاة لما رب العالمين كو أبو غزوة سلزنبور وجم يمنيرم انتهي لما رب العالمين كو يعني عذر هيبولو وضع عن المسافر نقياشاي انتدى خوينو الصوم نخفتر وشطر الصلاة قياشاي كومو دماني فرق صلاة نخسجد تن زهري 4 ركعات سجد زنبرت أبكي زي مقشات خوينو كل ركعات سجد تفردي كومو دماني عصري كومو دماني العشاء ككل ركعات سجدن مالتيو. إذن إن الله وضع عن المسافر الصوم وشطر الصلاة لومني يبل مالتيو. إذن طبعا زي أمس مسنا مسافر تمزق مرتعي إن شاء الله دحروين كتمزقنا مالتيو. لكن علماء انتهي يقولوا أب حمام زلو سب أبتاني حمامينا تاني إحنا أب حمام زلو انت دا أخوينو كلت عينتيو مرض يرجى شفاؤه زحامة مسب تسفى زلو كحاوي انت دا أخوينو أقات أما حميم له لما عن كبيراتو خلاص كتصوه ما يكالنا له لومي أفتيرو له مالتي عجي تالي يعني تحماموس فخز دبالي مالتيو. فهذا يفطر زخة فطر فقدي لكن ويقضي بعد الشفاء مسحاوين يقدن كقضي أيضا مع الكذي مالتيو. قال له حمام دماني مرض مزمن يبلوه ويدماني لا يرجى برؤه عدار زخون حمام تسفى زي بلو نخحاوي. طبعا المرض بيد الله قال له تسفى يبلون إذا خلاص يحاوين يخبها لسأنح يحاوي لكن بتي تقدير بتحج قم التواهب ودلو إذا تسفى يقولون خلاص عدار حمامي زين كل جزء مدهاني توسدن أبكا كدز ساعات تباهيلو نمولو عدميو يوهابو مالتيو إذي لا يرجى برؤه تسفى زي بلو مالتيو. فهذا ينتقل إلى فدية الطعام خلاص بقار نسخة صيام دحر عجون كتصوم سلزي تخيل إطعامي خفيدي أخا تقبري بهال مالتيو. إذن يرجى برؤه نايجيز يا وحمام تدافعينو يفطر كالي جزي ختكويو. لكن لا يرجى برؤه التحمامنا تسويلو زقصل انتدافعينو جن ازي إطعام له مالتيو. المريض
مرضا لا يرجى برؤه يفطر ويطعم عن كل يوم مسكين نقول له معلتي مسكين يبلع مالتي نايتن زفترن زلو مخنياتو كمزي شكر دلو ወይ ድማኒ ፈሸል ኪላ ይህሉ ድሕጸብ ኩላ ግዜ ይኸውን ካብ መግቢ ጠጠው ዘይብል ወይ መድሃኒታት ዘለዎ እንተዳ ኮይኑ خلاص ንስኻ ፍጥር ይበሃል ላኪን ናይትን ተፍጥረን ዘለኻ ንሓደ ምስኪን ናይ መዓልታዊ ተብልዕ ማለት እዩ ኢዘን መሪድ እንተዳ ኮይኑ ዝሓመመ ተኮይኑ ከፍጥር ይፍቀዶ ይትሕማም ድማኒ ክልተ ዓይነት ሕማም ከም ደሎ ሪኢና ማለት እዩ رخصة الفطر للمسافر إذا قدم بلنا حديث أنس ذكرناه مالتي السفر من الأعذار التي أبيح فيها الفطر يا شيء تقولوا كفطر فقدوا لي مالتي ولذلك ربنا عز وجل فمن كان منكم مريضا أو على سفر ولهذا تا مرتعو حجي أقدم بلنا ذكرناه مالتي كومو دماني حديث حمزة ابن عمرو الأسلمي رضي الله عنه قال يا رسول الله اليوم أجد بي قوة على الصيام في السفر اليوم أنا ولا جيش أقول له سني قوة لأن كئلت على النفس أوم اليوم فهل علي جناح تصوم كسني شجر على ودي يبلغ وهنا كئلت على أجد قوة اليوم فالنبي عليه الصلاة والسلام تايلمو هي رخصة رب فقد دهابنا أزياء هي رخصة من الله فمن أخذ بها فحسن نتافقات رب ذهابو زوسده صبوق إلمو ومن أحب أن يصوم كتقوم زدليقن فلا جناح عليه والحنت تسأقم يقولون كتقوم يتيلو إلهم النبي عليه الصلاة والسلام إذن بها شيء كفتر رخصة له مالتي هل الأفضل الصوم أم الفطر؟ كلك زي أتحدث يا تصوم دي مدبلتس ولا تفطر نزبل علماء تفصيل الله يبلو نزيد انتايو إذا شق الصيام تدعى جيشو خلو ومدمان تدعى سيمو دشقرو تدعى خينو فالفطر أفضل نمنتاي تشقر تفتركا يا حايش تدعى تشقر كوينكا مهنياتو حديث جابر بحديث الصحيح له كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر حد وانا مقشا خلو نبي عليه الصلاة والسلام فرأى زحاما تأسبت أكبر يوم ورجلا قد ذلله عليه تبات سلال جيرو ملون حد اكبيلو ما هذا انتهي خويني لهم النبي عليه الصلاة والسلام قالوا سائم صواما يقشو خلو سواء كبيدوة الصيام مسبولو ليس من البر الصيام في السفر له ካብቲ ጽቡቕ ግብርታት ኣይኮነን ኣብ ገሽካ ኸለኻ ክትጸውም ኢሎም ምክንያቱ ነዚ እንታይ ስለ ዝረኣይሉ ማለት እዩ ተጎዲኡ ጽቡቕ ክረክብ ኣጅር ክረክብ ስለ ዝበለ እንተደኣ ነፍስኻ ትጎዳእ ኣለኻ ኮይንካ ليس من البر الصيام في السفر لهم عليه الصلاة والسلام قال أيضا ماني إذا لم توجد مشقة تدعي يشجروا خوينو فتصيموا ولا حنتي تمجشوا فوكيسوا ولا حنت دي شجرة تخينوا دماني فالأمر واسع نزون تصوم كأفضل عين بلنا دلاي كائد بحال مالتي ولذلك ابن تيمية رحمة الله عليه كابتم عبيت علماء انتهيبل المسافر له يا شاي تخينوا إن سام أو أفطر تصوم وإن تفتر فكلاهما جائز باتفاق العلماء كلهم علماء السماء معلو كلتي يفقدوا تصوم يفقدوا أي شجرون سلزخونة تفتروي يفقدوا مالتي لكن انت دا حجي مسبوت أيمو دحري معك القضاء كي شجر انت دا أيلو دماني صومي بحال مالتي وإلا مرجان أبو يزتر طيب كالي كابتناي أهل الأعذار حكم من أفطر لكبر السن حكم فطر كبير السن كفتر يعني عدمي زدفئ مالتي عدمي زدفئو لا يستطيع الصيام كتصوم ما يكئلنيو انتو تصوم دماني بحق دماني يشكر عبيس لزقنا مالتي عدمي زدفئ إذي يطعم عن كل يوم مسكين نقول معالتي مسكين يبلع مالتي كندتن ناي رمضان زلوا مالتي هناتو تآية وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين تبل أنت كابت تفسير ابن عباس دفسروه كالي تفسير قالوا علماء لكن ابن عباس
حبر الأمة انتايلهم هي رخصة لهم زي فقاد يتهبنا زلا للشيخ الكبير نعبي سب والمرأة نعباي سبيتي لا يستطيعان الصيام تدأ تصومون تدأ زي كيلوم سني زي كيلون تدأ خويلهم زي فقاد يا فيطعمان عن كل يوم مسكين نقول له معلتي مسكين يبلع لهم زي عبد رواية البخاري تعليقا ذكرهم ولهم مالتهم. طيب يطعم مسكين سي يبلع انت دايلنا كما يجيروا ينتهي إطعام انت دايلنا انتهي ختعاقنوا أولا مقدار ناتو عقلناتو نصف ساعة من الطعام نصف ساعة مالت حد حفظه بخلت إيدكا ملء أبيلكا ما أكل إيدو زلو كلت إيدو ملء أبيلو حفظ أبيلو 4 جزء 4 حفظه إذن تايبهال ساعة يبهال مالت ساعة فرق أنا تادماني نصف ساعة كلت حفظه مالتي بخلت إيدو ملء أبيلو حادي إلو كابت إخلي حفظ أبيلو يلعل كال أيدماني يلعل إذي نصف ساعة يبهال مالتي أجي جمهور أهل العلم تبدو وزعوا علماء كندي إذا باللع مسبولو مقدار نصف ساعة لهم عقلنا نصف ساعة بكيلو قاني كيلو فرقان تخونا بأخلي مالتي تقريبا يطعم عن كل يوم نصف ساعة كابتي فما بتعد زل خايز بولعو وطافتي بولعو سرنايدم بولعو روزيو كيلو فرقان زخون نمسكين تهب مالتي مد من الطعام قال نصف ساعة قال علماء دماني كاب الشافعية دمان تايلهم لا مد يأكل يدو مد مالت حنت كلت بخلت إتكا حفظ طبولو أخلي كند آيلهم مالتهم تيا فرق كيلون فرقان النانيرنا ناي كيلون فرقان فرق مالتيو عجي قال علماء نصف ساعة لهم تم جمهور يوم نساء دماني تا يوزحوا علماء الراجح دبلوا مالتهم كلاتهم علماء نبقاهم دبلو مخنياتو كعب بن عجرة تبهال سني ومال غيرو بروسو اب حج كله فالنبي عليه الصلاه والسلام سراي وتلاصي فيديا غبر يلمو حجي كابتي فيديا غبر بسولو يعني فيدية الاذى يبهال اطعم يلمو 6 مساكين 6 مساكين لسغاد عن كابت محزوراتيو كلاصي يبولون اب حج اب عمراز اتوسب كساب زود لكن كسلدي تشجركا تلاصي يلمو ناتا لكن محزور سلازغبركا اطعم 6 مساكين 6 مساكين ابلع يوم 6 مساكين يلمو دحربا انتي لمو بحديث الصحيح لكل مسكين نصف ساعة لمو كل مسكين نتحدى مسكين نصف ساعة لمو بارتا ساعة نفلتا دارغا 3 كيلو تخونيا حجي نصف ساعة كابلو كيلو فرقان تخونا لا زين كابزو وسيدو من تايبلو مود زي كونن تداني نصف ساعة نمسكين تبلع يبلو مالتيوم طبعا نزي مسألة ناي حامي مسب قال سبالو دماني عدم دفئو خالص لبودو طفالو ود 8 ود 9 خوينو حلاوته زي فلطالو لك خمناي كناب قلعه مليسو مالتي ابيت كل نجار يرسع بذكره يقولون إذا خنتايو تاي مسمن يحكم مستم دحامو دينا نبلوسي ولا مستم رب العالمين تكليف زي هابهم مستم تكليف دي يقول لهم يوم يعني مكلف يكونن كابتي شرط ناي صيام الإسلام والعقل نبل مالتي العقل عقله ملوك خونا لو عقله بصحته خلاص كبز بزهايمر داتو سبنت دا خوينو لا يطعم عنه أبلع يبهالني مخناته خلاص مكلف هيكون نزي سلازي لا فدية يبولون ولا صيامون يبولون مالتيو نعم كالي كابتي علماء ذكروا كيفية إخراج فدية الطعام كما يرك أخذتي ناي مساكين بحمام دلو تصوم زيك اللي متدأ خوينوس يطعم تقبر ينايو تا يطعم كم زفن تقصد نحنا نصف ساعة مثلا ناي 3 معلتي 3 مسكين كابتي ابتزل خايو عد زبلعو تبلعو مالتيو
እጅት መግቢ ክልተ ዓይነት አለካ ወይ እኽሊ ገዚካ ትህቦም ወይ ድማኒ ዝብላዕ አዳሊኻ ምሳሌ ከምቲ مثلا ኣብ ዓድና ንበልዖ ወይ ሙሽተማዕናትና ዝበልዖ ፀብሒ እንተደኣ ኮይኑ ስጋ ዘለዎ ፀብሒ ዘለዎ ጌርካ መሳኪን በብ10 ድዩ ወይ ብሓንሳብ ንኩሎም ኣምሲኻ ተብልዖም ማለት እዩ ወይ ተብልዖም ወይ ድማኒ ብእኽሊ ትህቦም ማለት እዩ كما كان يفعل أنس بن مالك رضي الله عنه حدا نيرو ثابت ابن أسلم البنياني زبهال كاب سيدنا أنس دي بمدي في اللي حدا زاهد نيرو حجي انتا يقولوا نسوم كان أنس بن مالك رب العالمين عدمه هو من النبي عليه الصلاة والسلام دعا جيروملو نو يعني نوي عدمه يتسانيحو حجي مس أبرقان مس بتسحك تصوم زي كل كوينو كلت سينو انتا يقبر نيرو جمع 30 مسكينا 3 مساكين بحسب يتوعهم أبلعوا ويمسحهم ويدررهم بقوا يودئ نيرو مالتي اجي وي بحسب كباب بالكان تم مساكين تبلعهم وي كم تخيلت كع 10 ديو 10 ديو دا غبركا وي حمشتهم تخيلت كازلك الميم ل3 مساكين تبلعهم مالتي حجي انت يالنا مالتي اما ان يكون تمليكا وي ملكت يعني تهبو مالخا باخلي ወይ ድማኒ ጸውዕካ ድማኒ ተብልዖም ማለት እዩ እዘን እዚቲ አገባቡ ማለት እዩ በገንዘብ ከይኸውን ዶ እዚያ ሁላ ጊዜ አትሐተት طبعا جمهور اهل العلم تايم دبلو بገንዘብ አይኮውንን እዩ فدية طعام مسكين ስለዝበለ رب العالمين طعام ይሉ ምግቢ ስለዝበለ ንሕና ድማኒ ምግቢ ገዚእና ዳአክን ንህቦም አለና እምበር በገንዘብ አይኮውንን እዩ ብሎ لكن عند الأحناف يفقد يقولوا لكن تمزبوز علماء جمهور أهل العلم المحاصرين تمزنبوروا علماء زركب كنا لهم يكون لجنة الدائمة كلها تمتعم دبلو الواجب إخراجها طعاما مقبيخة تبلع دلك مالتي كم تأب قرآن الكريم تذكر هذا الله مالتي نعم إذن أبتي دعابي رحمة نيربي سبحانه وتعالى تي شرعتك زنان كله أبتي شرعناتنا زخبد يقبرلنان ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم إلو رب العالمين كشجرنا كتسبنا أيدلينيو رب العالمين إذن نتيزة حمامة رب رحمه رحمة نيربي أفتر تباهيلو نتي قياشاي دماني ربي أفكسلو نتي أبعديت دبزح دماني رب العالمين نتي تخامريو ناتو دخمتريو دماني كفتر أفكدلو مالتي لذا القرآن الكريم بشريعنا نزي تأكيد لنا انتدأ تسقم انتدأ خوينكا تشجر انتدأ خوينكا أبسخون يكون عبادة بتاتخ إلى خاخت تتسمزل لك مالتي مثلا وقوموا لله قانتين يلو ربنا عز وجل سجاداي دويلو يدي سجد ركوعو يقبر سجود يقبر دويلو سجد تدعديك الكوينو وفيلو يسجد وف قبل وين ديك التدع خوينو بقوبو خوينو يسجد لا يكلف الله نفسا إلا وسعها رب العالمين زي نحنت نفسي تاتخيلا تعغماد أمبر كاب عغمان العلي أي أزدزن ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له رب العالمين ابتي فرد زقبورو زني جدا كم تا بمولو تاجيركم عم تسوي بلن ككمت فعلتنا ايو رب العالمين عزيزنا مالتي اذن زي صيام زي نعم عبي قربان رب سبحانه وتعالى ذكراربنا من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه لهم نبي عليه الصلاة والسلام لكن انت دقاد حامم اللي خوينو حنقولو بساحته انت دقا خوينو أبعبيت بزيحو ولا حنت زي فلد انت دقا خوينو زي أتم كفتورو رخصة اللوم مالتيو والله أعلم ونسأل الله عز وجل أن ينفعنا بما علمنا نسأله تعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن يزيدنا علما نافعا وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل وأن يختم لنا بالحسنى وأن يجعل آخر كلامنا من الدنيا
لا إله إلا الله اللهم ألحقنا بالصالحين وصلى الله وسلم على نبينا محمد.